مساء الخير عليكم، اهلا وسهلا بكم جميعا. يا رب تكونوا بخير دايما. انا جمال عبد الناصر وانت بتتفرج على قناه سناب شوت. موضوع حلقه النهارده هيساعدنا كتير جدا اننا ما نقعش في اخطاء اثناء مقابله العمل. هنتكلم عن اهم 5 اسئله ما ينفعش تسالهم اثناء الانترفيو. دايما خلي بالك من الاسئله اللي بتطرحها في مقابله العمل، لانها سبب رئيسي في تقييمك وهي اللي بتحدد بنسبه كبيره انك تتقبل في الوظيفه او لا. والانطباع الاول دايما بيدوم، هو أهم شيء ممكن تركز عليه في مقابلة العمل، لأن هو اللي بيحدد حكم الآخرين علينا. عشان كده فيديو النهاردة هيناقش أسئلة محظورة وممنوع إنك تطرحها في مقابلة العمل، لأنها تأثر عليك بشكل سلبي في إنك تحصل على الوظيفة. أول سؤال معانا هو المرتب كام؟ طبعا من أكبر الأخطاء اللي بعضنا بيقع فيها إنك تسأل سؤال زي ده. ما ينفعش تسأل أسئلة من النوع ده إلا بعد ما يتم قبولك في الوظيفة، وفي الغالب الاتش ار أو الشخص اللي بيعمل لك الانترفيو بيقولك في آخر المقابلة لو اتقبلت. ممكن انت تكون عارف الافريج المرتبات في الشركة اللي انت رايحها من خلال صديق او من اعلانات الوظيفة، وطرح السؤال ده في بداية المقابلة بالذات بيدي انطباع سيء عنك انك انسان مادي، وغير كده بتحسسه انك خلاص اتقبلت وهو بيكون لسه بيقوم بتقييمك. بالشكل ده انت كده بتقلل من فرصك وحظوظك انك تتقبل في الوظيفة. امتى الموظفين بيحصلوا على ترقيات؟ والسؤال ده من اكتر الاسئلة اللي بتقلل من فرص تعيينك، لانك بتتكلم في امور لسه مجاش اوانها او مش وقتها، لانك مش من حقك تسأل طالما لسه ما اتقبلتش. وبالطريقة دي الشخص اللي قدامك بينفر منك وبيكون مش حابب يكمل معاك الانترفيو، وبيحاول ينهي الانترفيو باسرع وقت ممكن عشان يتجنب اسئلتك السخيفة. ولو السؤال ده مهم بالنسبة لك وحابب تعرف اجابته، ممكن تسأله بطريقة مختلفة. ممكن تسأله ازاي بتقيس نجاح الموظفين في الشركة. بكده تقدر توصل للإجابة اللي انت محتاجها بطريقة شيك وبشكل غير مباشر. واحذر جدا من انك تسأل السؤال ده، لانه فعلا سؤال توقيته مش صح نهائيا، وبيدي انطباع سيء عنك انك مش منضبط وملتزم في العمل، وبالتالي مش هيشوف فيك الشخص المناسب اللي بيدور عليه للحصول على الوظيفة، وبالتالي هيضطر يستبعدك ويعين غيرك حتى لو كنت شخص بتمتلك خبرة وكفاءة. فنصيحتي انك تحاول تتجنب السؤال ده. هل هيكون عندي مكتبي الخاص؟ طرح السؤال ده على الاتش ار بيدي انطباع على انك خلاص حصلت على الوظيفة، او ان الوظيفة متوقفة على ان يكون ليك مكتب خاص. احذر من الاسئلة اللي من النوع ده، لانه هيتم استبعادك ومش هتكون من ضمن الموظفين الجدد اللي الشركة اختارتهم. كم عدد ساعات العمل؟ سؤال زي ده بيوضح قد ايه انك شخص لا تمتلك قوة تحمل الشغل، وانك شخص غير منضبط وكسول، وبيدي انطباع سيء عنك بانك مش هتكون ملتزم بساعات العمل. وبكده تكون انتهت حلقتنا النهاردة، اتمنى نخرج منها باقصى استفادة ممكنة. اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان تتابع كل جديد. اعمل شير الحلقة عشان غيرك يستفاد. اشوفكم على خير، سلام.